السلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في انا مع رقيه. اليوم غادي نبدا معكم هذا القفطان هذا خدمته هبطته حتى لتحت بهذه الزواقه هذه كوزه وكورميطاس، كيجي خفيف وزوين. اللي بغا يديرو في الجلابه او القفطان انا غنبدا معكم بطريقه نوريكم كيفاش كنديروا لهم. انا غادي نبدا معكم الزواقه. بسم الله. غادي نبداو، غادي ندير غرزه في الثوب، وغادي ندير وحده اخرى وحدها، وغادي نجي حتى لهنا وندير بين الغرز. غنخدم 8 ديال الغريزات ديالي هنا، وندير بين الغرز ديال 8 الغريزات. غنكمل 8 الغرزات ديالي. هذه كتجي في الهبطه ديال الجلابه ولا الهبطه ديال القفطان، كتجي زوينه. كاين اللي كيعمر الكوزات، كاين اللي كيخليهم ما تعمريهمش على حسب الذوق ديالك انت، حسب الذوق السيده شنو بغات. 1 2 3 4 5 6 7 بقات لي غرزه. يعني كملت 8 الغرزات. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي للجهه الاخرى وغادي نشد في الثوب غرزه هكا، وغادي نخدم غرزه هذه، ونخدم واحد الغرزه في الثوب، وغادي نخدم 8 ديال الغريزات ديالي. واحد، جوج، ثلاثة، 4، 5، 6، 7، 8 ديال الغرزات. وغادي نشد غرزه في الثوب. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نحل كوزه، نحلو كوزه. غادي نخدم الغرزه الاولى والغرزه الثانيه والغرزه الثالثه. الغرزه الرابعه ما غنخدمهاش، غنشد في الخامسه، وغادي نكمل الخدمه ديالي. هكا، وغادي نشد غرزه هنا في الثوب، وغادي نرد الخيط ديالي الفوق، وغادي نهبط الغرز ديالي. وهذه اللي نقصت فيها غرزه، شنو غادي ندير لها؟ غادي نعوض فيها 2 غرزات باش غادي نبداو نحلو دابا الكوزه. نعوض فيها 2 غرزات هكا. غرزات ديالي غادي نخدم 8 الغريزات ديالي، ما خصهمش نقص ليه فيهم شي غرزه او نزيد غرزه. 8 ديالي يبقاو 8. غادي نخدم هذه الاولى، ونخدم الثانيه، الثالثه ما غنخدمهاش، غنشد في الرابعه، وما نخدمش الخامسه، غنشد السادسه، وغادي نخدم الغريزات ديالي هكا. وغادي نشد في الثوب غرزه، ورد الخيط الفوق. غادي نبقى نخدم الغرز ديالي. ملي كنوصل هذيك الغرزه اللي نقصت فيها غرزه، شنو كندير؟ كنعوض فيها 2 غرزات. الغرزه الاولى فيها الغرزه الثانيه، وعاود غادي ندير في هذه الغرزه الاولى وها الغرزه الثانيه، وغادي نخدم الغرزات ديالي هكا. وغادي نشد في الثوب. شنو غادي ندير؟ غادي نخدمها غرزه، وغادي ننقز هذه ونشد الثالثه. خدمت غرزه واحده، وغادي الثانيه ما نخدمهاش، الثالثه غنخدم هنا في الثالثه، الرابعه غنخدمها، والخامسه غنخدمها، السادسه غنقصها، وغادي نشد في السابعه، وحده اللي غتبقى لي جهه الثوب غنخدمها
غادي نرجع للسطر ديالي، غادي نخدم هادي، عندي غرزه نقصتها هنا، غادي نعوض في هذه جوج غرزات وغادي نخدم هذه ونخدم هذه الغرزه هذه، غادي نعوض فيها جوج غرزات، ديك الوحده اللي كنقص ملي كنرجع كنعوض فيها جوج غرزات. غادي نخدم وغادي ندير غرزه في الثوب. شنو غادي ندير دابا؟ هذه اللي مجيت الثوب ما غنخدمهاش وغنشد فيها الثانيه باش كنحل الكوزه. هكا وغادي نخدم هذه غادي نخدم هذه وننقص هذه وغادي نشد في هذه اللي مجيت الثوب تتسلل الخيط. غادي ندفنو هنا ما بين الثوب والثوب، كندفنو الخيط ديالنا هكا. غادي نسلك خيط اخر غادي نخدم غرزه هنا، غادي نرد الخيط ديالي للفوق وغادي نعوض في هذه جوج غرزات في التقيبه هذه هكا، وغنخدم الغرزات ديالي هذه هذه غادي نعوض فيها جوج غرزات. التقيبه التاليه غادي نعوض فيها جوج غرزات وغادي نشد في الثوب. شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نبداو نسدو الغرزه، نسدوها، غادي نخدم هاد الغرزه الاولى نخدمها، الثانيه ما نخدمهاش وغادي نشد في الثالثه ونخدم الغرز ديالي نشد. هاني نقص، خدمت الاولى والثانيه ما خدمتهاش، الثالثه شديتها، غادي نخدم الرابعه ونخدم الخامسه، السادسه ما نخدمهاش وغادي نشد في السابعه ونخدم الغرزه اللي مجيه في الثوب اللي هي الثامنه، وغادي نشد الغرزه ديالي في الثوب. غادي نقطع هذا الخيط هذا باش ما يكرفسناش في الخدمه، وغادي نكمل الخدمه ديالي. غنهبط هاد السطر هذه غنعوض فيها جوج غرزات التقيبه هذه وغنخدم في هاد الغرزه هذه، نخدم هذه نعوض فيها جوج غرزات. حنا كنسدو دابا الكوزه كنسدوها وغادي نخدم في هذه وغادي نشد في الثوب هنا، غنشد في الثوب هنا وغادي نخدم هاد الغرزه الاولى ونخدم الغرزه الثانيه، الثالثه غنقصها وغنشد في الرابعه، والخامسه غنقصها وغنشد في السادسه باش كنسد الكوزه ديالي كتسد. وغادي نخدم هاد جوج غرزات اللي مشيت الثوب وغادي نخدم هذه غرزه هنا وغادي نخدم هاد الغرزه هذه وغادي نعوض هذه بجوج غرزات. هنا نعوض جوج غرزات وهنا غادي نعوض فيها جوج غرزات حتى هذه التقيبه هذه التالي اللي كنسدو بهم. دابا كنسدو، سديت دابا الكوزه ديالي، بقات لي غرزه وحده باش تقيبه وحده باش تسد، وغادي نضرب في الثوب وغنخدم هذه وحده، الثانيه وهذه الثالثه، الرابعه كنقصها ونشد في الخامسه وغادي نخدم هذه ونخدم في هذه الغرزه هذه ونخدم هذه وغنشد في الثوب وغادي نخدم هاد الغرزات، غادي نخدم هاد الصف هذا نخدمو
وغادي نشد في الثوب هنا، غادي نخدم دابا شنو غادي نخدم. هاد السطر هذا نرجع السطر هادي. دابا سدينا الكوزه ديالنا، سديناها. دابا غادي نخدم هادي، هاد السطر هذا غنخدموه عادي، وغادي نشد غرزه في الثوب ونرجع سطر واحد اخر. هكا وغادي نخدم غرزه في الثوب هنا. شنو غادي ندير؟ غادي نخدم هاد الغرزه هذه الاولى ونخلي واحد جوج، وغادي نشد الثالثه وغادي نخدم غرزه واحده اخرى الثانيه، وغادي نخلي واحد جوج، وغادي نخدم في هاد الثالثه اللي من جهه الثوب، وغادي ندير الغرزه هنا. ومني غادي نرجع شنو غادي ندير في هاد الغرزات اللي نقص؟ غادي نعوض فيهم 3 الغرزات. واحد، ها جوج، وهذه 3، وغادي نخدم غرزه هنا، وغادي ندير نعوض في هاد الغرزات هادو اللي نقصت هنا، غادي نعوض فيهم 3 الغرزات. ها واحد، ها جوج، هذه 3، وهذه الغرزه هذه في الثوب من هنا تقاد عليه الخيط. انا غادي نعوض واحد اخر. غادي نسلك الابره ديالي، غادي نشد غرزه في الثوب وغادي نخدم هذه، نخدم هاد الغرزه، غادي نخدم هاد السطر عادي. تنوريكم شنو غادي نديرو. غادي نخدم هادي السطر، هكا. غادي نخدمو هاد السطر عادي، غادي نضرب في الثوب. السطر الاول عمرت فيه السطر الثاني خلاص. ودابا غادي نهبط السطر الاخر الثالث هكا. غادي نخدم هذا، هنا كنحلو الكورميطه، وغادي نخدم هاد السطر هذا، نعاود نرجع السطر ديالي عادي. هانتوما لاحظوا مزيان شنو كندير. غادي نخدم الغريزات ديالي عاديين، 8 ديالي غنخدمهم. انا غادي نرجع لسطر واحد اخر، هكا. نتمنى يكون الشرح واضح. غادي ندير غرزه في الثوب، وغادي نقطع هاد الخيط هذا باش ما يكرسناش في الخدمه. غادي نخدمو سطر واحد اخر ونطلع للفوق. ملي غادي نكون راجعه اللي غادي نحبكو الكوزات، عفوا غنحبكو
الكورميطه. نخدم هذه وغادي نشد في الثوب. غادي نخدم الغرزه الاولى هذه، ودابا غادي نرجع الخيط على يدي هكا وغادي نحبك هذه وحده وهاد الثانيه وهاد الثالثه وهذه الرابعه، وغادي نخدم غرزه هنا وغادي نخرج من واحد الغرزه اخرى وغادي نحبك هاد الكورميطه هذه غادي نديرها وحده، الحبكه الثانيه وها الحبكه الثالثه وها الحبكه الرابعه، وغادي نخدم هاد الغريزه هذه هنا وغادي نشد في الثوب. شنو غادي ندير؟ غادي نخدم هذه وغادي نمشي نقص حتى لهذه غرزه هنا وغرزه غادي نخدم هذه، خدمت هذه غادي نجي لهنا غرزه وهنا غرزه وغادي نمشي حتى لهنا غنقص هذه حتى الغرزه التاليه اللي من جهه الثوب، غادي نخدمها وغادي نخدم هنا وغادي نخدم نعوض 3 ديال الغرزات هنا هكا وغادي نخدم غرزه هنا وغادي نعوض 3 الغرزات هنا هكا هانتوما، وغادي نخدم هاد الغريزه هذه اللي بقات لي وغادي نشد في الثوب هكا. غادي نخدم هاد السطر هادي، غنخدم الغرز ديالي دابا عاديين عاد باش غادي نحبكو هانتوما. هكا غادي نبدل الخيط ندير خيط واحد اخر هكا غادي نخدم هاد الغرزه هادي وغادي نخدم السطر ديالي عادي 8 د الغريزات ديالي. استمر على الطريقه هذه. هكا وغادي نخدم هذه غرزه هنا وغادي نرجع للسطر غرز ديالي عاديين هكا وغادي نخدم السطر ديالي هكا وغنشد في الثوب. نبقى نحسب منين نبدا هاد التقيبه هادي غيكون عندي هنا 3 ديال الغريزات وهنا غيكون عندي 3 الغريزات. غادي نهبط سطر واحد اخر غادي نشد في الثوب
انا غادي نشد هنا الغرزه الرابعه، غنديرو 1 2 3 4. الرابعه غنحبك فيها، غنرد الخيط الفوق. هادي ما غنخدمش هاد السطر، غادي نحبك فيه، غادي نرد الخيط اللي عندي وغادي نحبك هكا. الحبكه الاولى، الثانيه، الثالثه، هذه الرابعه. وغادي نخدم غرزه هنا وغادي نحبك عاوتاني. ها 1 وهذا 2، هذه 3 وهذه 4. وغادي نشد غرزه ديالي هنا وغادي نخدم غرزه فتو على هذا الشكل. وغادي نخدم غير غرزه هنايا، وغادي نقص من هنا حتى لهنا. غادي نخدم الغرزه الاولى وها الغرزه الثانيه، وغادي نقص من هنا حتى الغرزه هنا التاليه نخدمها. باش غادي ندير كورميطه واحده اخرى، نقطع هذا الخيط وغادي نشد هنا تو، وغادي نخدم في هذا، نخدمها هنايا وغادي نشد في التوب هكا. غنقطع هذا الخيط هذا وغادي نخدم الخدمه ديالي. غادي نشد الغرزه هنا وغادي نقص من هنا حتى لهنا. غادي نخدم هاد الغرزه هذه وغادي نخدم هاد الغرزه هذه وغادي نقص من هنا حتى الغرزه التاليه اللي من جهه التو هكا، وغنخدمها وغادي نخدم في التو وغادي نعوض هاد الغراز اللي نقصت. ها 2 3 ها 4 ها 5 ها 6 ها 7 ها 8. الغريزات ديالي خدمتهم وغادي نشد في التو ونخدم دابا الغراز ديالي غنخدمهم عاديين. بغيتي تزيدي كورميطه واحده اخرى زيديها، كاين اللي كيدير 4 كاين اللي كيدير على حسب شنو بغيتي نتيا. غادي نخدم الغرزه في الثوب هنا وغادي شنو غادي ندير دابا. غادي نحل واحد الكوزه بحال هذه، غادي نخدم الغرزه الاولى والغرزه نرتق الخيط هكا كي جات كتجي زوينه رائعه. وغادي نخدم، غادي نضرب غرزه هنا في الثوب وغادي نخدم السطر ديالي. انا غادي نحل الكوزه دابا هنايا، كنحل الكوزه غادي نخدم في هذا نعوض فيه 2 غرزات. انا كنحل الكوزه هنايا غادي نعوض في هذا 2 غرزات، نخدم هنا 2 غرزات هكا. غادي نخدم هنا وغادي نخدم هذه غرزه هنا وغادي نخدم الاولى الثانيه الثالثه ما غنخدمهاش وغنشد في الرابعه باش كنحل الكوزه. وغادي ننقز هذه اللي حداها وغادي نشد في الاخرى وغادي نخدم غرزات ديالي عاديين هكا وغادي نشد في الثوب وغادي نخدم هنا، نخدم هذه وغادي نعوض هذه 2 غرزات هنا 2 غرزات وفي هذه حتى هي 2 غرزات وغادي نخدم غرزه هنا وغادي نخدم هنا وغادي نخدم في الثوب. غادي نخدم هذه الغرزه هذه الاولى، الثانيه ما نخدمهاش وغادي نشد في الثالثه
وغادي نخدم الرابعه، الخامسه غنخدمها، السادسه ما نخدمهاش، وغادي نشد في السابعه وغادي نخدم هنا غرزه تاليه وغادي نشد في الثوب، غنخدم هادي غرزه ونعوض هادي فيها جوج غرزات. انا كنحل هنا دابا كوزه، غنخدم هادي وغنخدم هاد الغرزه هادي وهادي نعوض فيها جوج غرزات وغادي نخدم في هادي جوج غرزات هنا وغادي نخدم هادي غرزه وغادي نشد هنا في الثوب وغادي نخدم نقز هادي اللي بقات لي من جهه الثوب، غنقزها وغنشد في هادي وغادي نخدم هادي نخدم هنا وغادي نجي حتى لهادي غنخدمها وغنقز اللي حداها وغادي نمشي لهادي اللي حدا اللي بقات لي من جهه الثوب وغادي نشد غرزه هنا ونعوض جوج غرزات هنا. انا دابا حليت نص كوزه وغادي نسدها باش غتكمل عندي كوزه. هادي نعوضها بجوج غرزات وهادي جوج غرزات وكنخدم هادي نخدم هنا غرزه ونخدم هنا غرزه وغادي نشد هنا في الثوب غرزه. نتمنى يكون الشرح واضح، كتجي زوينه. نتمنى يكون الشرح واضح والفيديو ان اعجبكم. اللي عجبو الفيديو يشترك في القناه ويفعل الجرس باش يوصلكم ما هو جديد، ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والسلام عليكم.